بسم الله الرحمن الرحيم. حنا سكان دوار تلاندريوش، بلدية شرشال، البعد عن البلدية واحد 15 كيلومتر هكذاك. عندنا مشاكل من هذا المشكل. حنا عندنا ضربنا 20 سنة باش جاو يسقموه، كي جاو يعاودوا له ما عاودولوش حتى على القديم، داروه صغير، العرض تاعو 5 مترات وكاين بلايص même pas 5 مترات. حنا نطالبوا يكون هما على ال minimum الاقل 6 مترات، ولا الارتفاع تاعو كاين بلايص ما كاش كاع، وما ما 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 تكومباكتاش مليح، ما تكومباكتاش مليح. باش هما علاش خلاو البلايص هذو ما ضماوهمش مليح كيما يقولوا بالدرجه باش ما يهبطش القودرون مليح صافي. هما يزيدوا في الارتفاع ويزيدوا في العرض. هذا الطريق هذا ضربنا عليه 20 سنة، 20 سنة حتى جاء هذا الرئيس تبون. مانيش عارف لا احنا صنفونا من مناطق الظل ولا ما صنفوناش. هذه المصالح نطالبوا مصالح المسؤولة على راسهم الوليه تدخل على المشاكل تاعنا، يشوفوا لنا الطريق. مادام حنا ماذا بينا سقموه، بصح يسموه على معايير تاعو. وما 6 مترات دروك يجي كاميو كبير شطاير ولا semi ولا مع طوموبيل، هاو تخرج هنا تروح لل fossé. ها راك تشوف هنا وين يروح طوموبيل، وين تروح، باين بلي ما خلاولوش حتى وين يهرب. وهذه هي المشاكل تاعنا. والطريق ولائم رابط ما بين البلديات. هذا الطريق هذا ثاني يفوت، راه يفوت، راه يربط بين بلديه سميان، بلديه مناصر، وبلديه سيدي سميان وتملول تاع مناصر. حاليا راكم وقفتوا الاشغال؟ حاليا رانا وقفناهم، والاسباب رانا ذكرناهم. العرض تاع الطريق الادنى تاعو احنا رانا نطالبوا من 6 مترات والفوق، والارتفاع تاعو السمك تاع الزفت، وكاين بلايص مواسيين على التراب. وثاني كي زيتو احنا ما نعرفوش حنا يعني المعايير تاعو كيفاه، كي دار له الزيت تاعو هذيك اللي يديروها في اللون، كاين بلايص ما دارهاش كاع، كاين راه مدار على التراب. والضمه ماشي مضمي. اي ما تكومباكتاش مليح. نطلبوا السلطات المعنية بالتدخل. ونطلبوا على في اقرب وقت وفي اقرب الاجال يجيونا المصالح هذو، نزيدوا نشرحوا لهم مليح. وهذه اللجنة هذو اللي راهي تسويفي هذا المشروع ما على بالناش est-ce que كيفاش، وحنا ما عرفناش واش كاين واش عنده في الكوارد. même اذا عطاو له 5 مترات نطالبوا هذو اللي راهم من الاخر تجي له لجنة تزيد له متره، تزيد له متره. ايه كاين راه التراب كاع، راه ما كان يزيد. كاين ما كاش كاع l'épaisseur تاعو. وري له بلاصة اللي compactée. هنا بلاصة هذه، بلاصة هذه كي تكومباكتات مليح، كي تكومباكتات مليح ولات سنتيم، ولات شو ها سنتيم، ها ما كاش كاع. هو كان يكومباكتي بواحد صغير تاع ما كاش كاع تاع اللي كان. والقديم ها وين كان؟ القديم وين كان؟ كان عاش كان. حنا ما نطالبوا يردوا على حساب اللي كان القديم. شوف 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 ما كاش سنتيم، ما كاش. خاطر علاه هنا تكومباكتا مليح. اخويا روح روح يا اخويا روح. راح اخويا. أربعة شحال؟ فهمني. ما كاش كاع. ايه علاش هنا خاطر تكومباكتا مليح. ايه compacteur الكبير. ومن بعد هو كي شافوا القودرون هذا يتواسى مليح عاود رجع الصغير. ولا يكومباكتي بالصغير. ايه والصغير هذاك اولا ما يبردش القودرون مليح، وكان ما يبردوش وما يواسيش، ما يكومباكتيش. ايه ما يبردش. كامل compacteur صغير راك فيه مكان. ايه هاو درك علاه كي جاب compacteur كبير غير حطوه خبط القطن. إيه. كان في الاول هكذا كي شاف الغاشي. وكاين كيما بدا في الاول العرض تاع 5 مترات وما كاش، عبرناها بالمتر 84 84 و95. داروا من الفوق اسماعيل. البيزا هذيك خلاص. تراب والله غير تراب. تراب على تراب direct. علاه ما جبتش للتحت؟ شو خلى القدرة لتحت وجبت فوق التراب. زيد وما كاش. زيد باش يلبس. ما كان large يعني تعطي large large وزيد لا. ما كاش. عندك من هنا عندك 400.